أني أريد برر. ايه ده؟ ايه ده؟ بقول ايه الراجل ده؟ ايه لا. ايه بر. لو عارفين اكتبوا لنا في التعليقات. بس ايه بر ده؟ ايه يا عم بتقول ايه يا عم؟ مش فاهم انا. يا ابني أنا بقول لك عايز برر. ايه بر. نشوفوا القوائم. مش فاهمين هو ايه الراجل ده. برر يا ابني برر. فريس بر. شيكن برجر عمو. أيوة برر يا ابني برر. ده اللي قدامك ده. أيوة برر. ماشي يا عمو، ماشي. بكام دايموند؟ آه، ب- بعشرة يا عمو، بعشرة. ب10 بامبم. بام ايه بام ده؟ هي كده بامبم. ماشي يا عمو، 10 بام.